شو قلتها شحال من مرة وغنعاود نقولها البنات، اللي كيقول لي علاش ما كتهضريش في المجال ديال ال e-commerce، راه كنهضر بعض المرات، كنعطيكم شي حوايج هكا على قدر المعرفة ديالي وداكشي اللي كنخدم به انا. ولكن كنقول لك ما يمكنش كيقول لي ماجدة دير لنا دوره مجانيه. ما كرهتش اختي، ما كرهتش ندير لكم فيديو فيه 30 دقيقة ولا اكثر نشرح لكم فيه، ولكن كيفاش نقول لكم، ما نقدر ندي تقليد حد، فهمتي؟ يعني شي حاجة نوريها لي غير غلط، حيت انا ما حاكماش المجال. انا المجال اللي انا فيه ندير لكم فيديو تحفيزي، فيديو يخليك تحرك تزيد قدام، ولكن انا حركتك تململتي وسيري قلبي فين تاخذي المعلومة الاخرى. يعني في المجال ديال انا نحفزك، تحفزتي سيري عطا الله فيديوهات في يوتيوب، عطا الله الناس اللي كيديروا les formations، قلبي على راسك. يعني انا ما نقدرش نعطي شي حاجة انا ما قارياها، ما كيفاش نقول لكم، ما يمكنش انا غير واخده formation بحالي بحال كاع الناس اللي خدامين نوض نبدا نعطي formation للناس، او لا نبدا نعطيهم دوره كيف قلتو مجانية ونعلم فيهم. انا اصلا غير تلميذه تعلمت من formation بديت خدامه، داكشي اللي معلمه كافيني، وباقا كنوحل وكنعيط لهاجر، هاجر حلت فادي شي حوايج في هادشي ديال سميتو، حيت انا يلاه باديه، ولكن داكشي اللي تعلمته كافيني باش نخدم، ولا احتاج شي حاجة راني كنسول وكنقلب على راسي. ولكن راه بزاف، عرفتي ما نقولش لكم شحال الكم الهائل ديال البشر اللي كيقول لي ماجدة درنا formation. ما نقدرش ندير لكم انا formation اولا دوره مجانية في هادشي، حيت نوريك شي حاجة غلطه وسميتو وتمشي تحطي فلوسك شي لعيبة. لا خويتي لا، حيت هادشي راه في فيسبوك Ads، راه حصة 10 انا باش نفهم فيسبوك Ads دخلت الحصة جوج المرات مع هاجر، ونجي انا نشرح لك دابا الفيسبوك Ads تفهمي غلط. والله عرفتوا اول مرة نحس براسي شوية مكلخه في الفيسبوك Ads، اول مرة. انا راه تاجر قالت لي زعما تبارك الله عقلك خفيف، بحال وحده قالت لي ماجدة شحال الفترة باش تعلمتي وجمعتي المعلومات وبديتي كتخدمي في e-commerce. انا بديت الحصة اليوم الاولى، اليوم بديت الخدمة غدا، انا هكا. وهاجر قالت لي تبارك الله عقلك خفيف، كان طرطرت ما نعاودش لكم، انا كملتش 4 ايام الحصة الاولى سميتو بديت خدامه الحمد لله، وبديت كنربح. حبست، ولكن في داك الفيسبوك Ads يا اختي وحلت، باقا لحد الان ما حاكماش. درت الحصة الاولى ودخلت المرة الثانية، وشحال من مرة كنعاود نقول لهاجر عاودي لي من الاول، فما عرفتش. فشي حوايج صعاب، خليو الناس ديال ال domaine اللي قارين هادشي بحال هاجر عارفين وموجدين لكم دوره بكل شيء ليها، كتشوفوا ال screen كيفاش تصايب ال site، كيفاش تطلق ال produit ال Ads، فهمتوا؟ يعني عرفتوا راه ضرب من برد انا قاتلني. قلت لكم خليو خذوا الدورة من عند ناس les professionnels موجدين لكم. انا كاع الا جيت نشرح لكم دابا نبقى داويه اصلا، هي لا راه موجده لكم دوره كتشوفوا فيها كيفاش تصايب ال site خطوة خطوة، كيفاش تصايب زعما ال store ديالك، كيفاش تطلق ال produit ال Ads، كيفاش تختار المنتوج المناسب، كيفاش وكيفاش وكيفاش. لا بغيتو تتواصلوا مع هاجر تقول لكم راه كتعطيكم programme ديال ال formation، راه فيها بزاف en détail. واش انا نقدر نعطيكم ال détail؟ انا دوزت ال formation، كيفاش عاقلة عليه؟ لا، يعني عاقلة على داكشي اللي خدامه به، ما هي راه كتعطيكم راه حصاص، راه ماشي حصة واحدة باش نجي انا نختصر لكم داكشي في 30 دقيقة، ما يمكنش.